طب جوا، طب جوا، طب. صير سبع. وهو فرها. شجعان بس وياك ما تنقاس، وهو من الزلم شجعان بس وياك ما تنقاس. نعرفك بالكلافة ديب واسمك للزلم، نعرفك بالكلافة ديب واسمك للزلم نوماس. علومك حلوة علومك، هو علومك حلوة علوم. انا ولا طقيت علومك حلوة علوم، انا ولا طقيت علومك حلوة علوم. يا خال خوال رجال كلهم مش ناس وناس. وحق الله خوال رجال كلهم مجال شوية، مجال طوهم. كلهم مش ناس وناس، ويا اللي تعد اسمه اقول لك كاسب النوماس، ويا اللي تعد اسمه اقول لك كاسب النوماس. ابن محسن فلا تنساه، هذا ابن الزلم حساس. ابن محسن فلا تنساه، هذا ابن الزلم حساس. شنو الغير يقول هون، شنو الغير يقول، هذا مبرج ظهور الخير، شنو الغير يقول، هذا مبرج ظهور الخير، شنو الغير يقول. حلو طلواك ابو حيدر ويا ناطور السلف كله، وابو حيدر بيا معي الخل كله مخربص يحل، وابو حيدر بيا معي الخل كله مخربص يحله. وابن محسن خسر من جابه خسر بس يعدل الزل، وابن محسن خسر من جابه خسر بس يعدل الزله. وشلون اثنين التم، هو شلون اثنين التم يوم الحيهم بالميدان، شلون اثنين التم يوم الحيهم بالميدان، شلون اثنين. اسالف وانشد التاريخ، اسالف وانشد التاريخ بكم شيء مذكورات. شوية افتحوا المجال، شوية افتحوا المجال، خليه يفتحون المجال شوي حبيبي. اسالف وانشد التاريخ شوية هيك بكم شيء مذكورات. شوية، لا خليهم شوية. اسالف وانشد التاريخ بكم شيء مذكورات. مقابل عالجبين الفوت ابدا مو شهل دلخات، مقابل عالجبين نفوت ابدا مو شهل دلخات. خوال بيوم عيل خيل هم الدقة والثايات، صحيح والله صحيح. خوال بيوم عيل خيل هم الدقة والثايات. شنو الغير يقول لك هيا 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 هون، شنو الغير يقول ذول الموكر والعنوان، شنو الغير يقول ذول الموكر والعنوان، شنو الغير يقول. عمي طريق رحم الله والديك، طريق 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 ادينا العرب يابا، طريق الناس طلعوا لي غاد، طلعوا لي غاز. اظل مبالغ عروق خولتكم واظن ناطورا عليها، اظل مبالغ عروق خولتكم واظن ناطورا عليها. وش ما شح ونشف عنها الماي بدموع العين اساجيها. وخولتنا موش من امس واليوم صار سنين بانيها، واهلا يمذر ربك هاي الخوله شيل الراس، اهلا يمذر ربك. حيدر وينك؟ يلا يلا قطعنا الطريق على الناس، عود الناس تريد تتغدى. هذا عطشانين، خلينا نهوش. لا زحمة. طب حجي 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 بس اجهزة. ود المرافق مالته. قال ابو حيدر ليش ما اعطانا سبحه ما. لا هو يجيب لنا.